تعالوا معنا يا شباب، اليوم بدنا نسوي كبة برغل بالصينية. ما تفكروها كنافة ولا هريسة، هاي كبة. شوف محلاها، مع انه شوية على برتقاني ممكن تحكي هاي هريسة، ما تتوقع هريسة، توقع كبة. كبة تقدر تعمل هريسة بعدها الكبة. هلأ ليش بنعملها هاي؟ أسهل من ناحية الشغل اللي رح تسويه، فرح تكون لسه أسرع إنك تقدر تسوي الكبة بسرعة. بنبلش أول إشي بالبرغل. بدنا برغل ناعم ناعم ناعم. شوف ما احنا عمو طلع، احنا عنا من 1 ل4، هذا رقم 1 أنعم برغل بنقدر نلاقيه. وراح نشربه مية مغلية، كوبين، راح يتشرب. ما تفكر انه راح يضلوا هيك المية قاعدة لا، راح يتشربوا كلياته وراح ينفتح هيك البرغل، يتشتش يتشتش بإيديك. راح نتركه غطيه عشان تخلي كمان البخار يضل معاه. وهلأ بالمقلاية شوية زيت زيتون وبصل مفروم. هلأ الكميات اللي عم نستعملها هون تقريبا 4 مرات من اللي احنا بنحتاجه، لأنه عم نسوي أشياء مختلفة. هون في صينية، سوينا كمان برضو الكبة المقلية، هديك إشي تاني، وهي الرابط تبعها فوق. طبعا ليش قررنا نسوي ما نكملش كل الكمية من الكبة المقلية؟ لأنه مرتي الحبيبة قاعدة بتصور بهالكبة وهي عم تنقلي والتليفون عيد. أحب أحكي لكم، فاضطرينا نسوي صينية. فشايفين هلا التليفون فوق هنا، ما في مشكلة، بحمى شوي بخفف شوي، بس لما تحط المقلاي والزيت اللي بقلي راح شرت، واضطرينا نحطه لقيته بالفريزر بس للعلم. المهم هلا نكمل احنا هون اللحمة المفرومة بالقصة الثانية. وبتشوفوا هون عم نحط شوية الملح والبهارات اللي رح نكمل عليها. طبعا هاي اللحمة فيها دهن، بنحب احنا اللحمة الدهن. اذا بتحبوا او اذا اللحمة تاعتكم ما فيها دهن بتقدروا تحطوا سمنة بدال الزيت، بس احنا هون فيها فحطينا الزيت. هاي شوية فلفل، وبعدين سماق. دام نتهاوش مين بياخذ السماق من مزرعة العيلة، فهي احنا لاطشين كل السماق اللي عندنا هون. بعدين شوية قرفة، وهون جوزة الطيب. للي ما بيعرف جوزة الطيب طيبة. بنحركه كلياته مع بعض. هلا هاي الوصفة صراحة بتزبط لكتير شغلات، بس الكبة يعني من أكثر الشغلات اللي بتزبط فيها. هلا بدنا نحط دبس رمان. تأكدوا الدبس الرمان هذا مش يكون كلياته سكر، خالي من السكر. بدنا دبس رمان، مش طعم رمان مع قطر. في فرق بيناتهم، وفي فرق بالصحة، وفي فرق حتى بالطعم. يعني مش بدناش إننا بس نحط سكر ونمشي في الموضوع. هلا رح نزيد هون شوية صنوبر. هلا في بعض الناس بيستعمل جوز او مكسرات تانية، فانتوا محل ما انتوا بتروحوا بتشتروا مكسرات شوفوا ايش بتحبوا تحطوه. فستق حلبي، فستق، ما بعرف، انتوا حرين. يعني احنا بنستعمل الصنوبر. هاي شوف ما احلاه. هلا بنرجع للبرغل بعد ما ارتاح واخذ بريك. بلش تحرك فيه، تلاحظ المية اختفت زي السحر. كل حبة برغل صارت 4 مرات من الحجم اللي كانت عليه. انتفخت وتشربت وتشتشت وكيفت. نزيد برضه هون شوية ملح بحري أو صخري. بعدين بدنا بابريكا. احنا بنحب البابريكا، في ناس ما بيحبوا البابريكا، احنا بنحبها. بدنا نستعملها هون مع شوية بصل، بودرة البصل، وشوية طحين. هلا اللون طبعا رح يتغير من البابريكا، وهي شوية زيت افوكادو. بنبلش هلا نحرك فيها ونخلط المواد كلياتها. رح تشوفوا كيف لونها رح يختلف كتير. والبابريكا بتيجي بانواع، في اشي بحرق، في اشي ما بحرق، في اشي مدخن، في اشي مش مدخن. تأكد يكون عندك وعاءين، واحد رقم 1 والتاني رقم 2. شو الفرق بيناتهم اني احكي لك ما بعرف، بس يعني على الفيديو شكله كتير حلو لما تحط من وعاء لوعاء، ببين زي انك بروفيشنال. لا لا، هون عليه مزيت هذا مشان ما يلزق.
بس تقدر كانت تلزق يعني تعمل هيك نفس الشيء هناك. طبعا لما تسأل مرتي ليش في فرق بين هدول الوعاءين تقول لك لا لا هذا أكبر. قسما بالله ما في، يمكن أكبر يمكن ب 3%، مش عارف شو الأكبر بكتير، بس يمكن هو مش بنفس الغمق زي هداك، فببين أسهل إنك تبين كيف عم نعجن وعم نغير قوائم العجنة. هاي شوف هون كيف، هون عم نستعمل هاي المهرسة تاعت البطاطا، يعني ممكن تستعمل أكثر من شغلة، وبنزيد المي حسب الحاجة. هلا انتوا رح تلاحظوا وانتوا عم تشكلوا فيها إذا عم تتفتفت معكم لسه بدها شوية مي، ما تحطوا كتير، بدنا نحط شوي شوي. بس كمل عجنته. هاي نرد نحط مية، عم بتلاحظوا لسه القطع يمين شمال لسه فيها مش ملزقة 100% على بعض، فبتضلك تعجن لحتى تصير متماسكة وتشكيلها سهل. هاي شفتوا هنا بلشت هيك هلا تمسك، كمية المي ممتازة. هلا بلشت تعجبني. هلا بنقدر نقول يعني لسه بدها شوية. هلا بنشوف بنشيك الشغل تبعها. هلا تمسك صينية، هنا قزاز بايركس بحرف البي، وتحط عليها زيت مشان ما يلزق، وبرضه زيت على الايدين، وتبلش هلا تحط العجنة من تحت وبتشكلها. تشكلها بشكل ايش؟ دائري لانه الصينية دائرية طبعا. واحنا بنحبها تكون كتير رقيقة، بس هلا بدنا نستعمل نص الكمية نحطها لتحت، بترقها رق، يعني كمان شوي إذا بترفعها على الشباك ممكن تشوف الجهة الثانية. وبدنا نحطها على الجوانب، وبعدين نحط الحشوة تاعت اللحمة، بعدين آخر إشي بنحط البرغل من فوق يغطيها. فبس اعمل حسبتك مزبوط. فعم بفضل إنك تحضر الفيديو أول بعدين تقعد تشتغل، مش تقعد تشتغل بنفس الوقت وبعدين ما تعرف شو عم نسوي تروح تحط لنا إياها كل الكمية، نص الكمية. هاي الأطراف نبلش، يعني اعتبرها زي كأنها حبة كبة كبيرة ضخمة جدا مسطحة بدك تحشيها، نفس المبدأ. فهلا عم نرفع هون الأطراف، وزي ما قلت لكم هي يعني كتير رفيعة. طبعا تأكد ما يكونش في خزوق ولا شغلات هيك. نمسك اللحمة ومندبها دب، لا لا شوي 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 شوي، بننزلها. أنا كان بدبها دب، بس هي لا، مرتي حنونة حنونة على هاللحمة. هلا بنمسك اللي ضل من العجنة. هلا هي بدك تكون عندك شوية مراق، شوية صبر. نمسكهم قطعة قطعة ونلزقهم زي كأنك عم بتسوي ايش؟ تطريز، او بتحيك مع بعض القطع القماش، بترقع لحتى يزبطوه شوية شوية، لانك ما بدك تفغصها. بتسهمد، استعملت كلمة بتسهمد السطح تبعها. طبعا تأكد إذا عم بتلزق بإيدك حط شوية زيت، بس سهمدها، قيم كل الخطوط يبين زي كأنه كله سطح واحد ملزق ببعضه. كل ما كنت أشطر كل ما كان شكلها يعني بشهي أكثر، كل ما كنت أفشل بتقدمها للي ما بتفرق معك، زي الأولاد الصغار، عرفت؟ شوفها هاي باكلوها زي ما هي، ما بتفرقش معهم. بس إذا عندك ضيوف يعني حط لك شوية طاقة في الموضوع. هاي سهمدناها. هلا بدك تحب تشكل أشكال عليها، بزبط. تمسك سكينة وتبلش تحط الخطوط زي ما بدك. طبعا يا حرام حماي كل ما يفتح الثلاجة دائما في صينية كبة، لأنه مرتي وحماتي بحبوها كتير،
هو بفكرها هريسة، بتحمس، يطلعها، بيكتشف انها مش هريسة، بيرجعها. طبعا هيك ممتاز، لانه بضل في دائما كبة لمرتي وحماتي وما حدا عم باكلها بدالهم. انا بحب المقلية، فما باجي بطغى على هاي الكبة. فزي ما قلت لك، هم بحبوها هيك، احنا بنحبها المقلية. كل واحد بحب شكل مختلف من الكبة. لساتنا عم نشكل، بحب احكي لكم 40 ثانية. انا كان لو اعطوني اياه هذا كان شكلته بخمس ثواني. هلا هل رح يطلع هيك؟ لا، ما اظنش، بس اقل ما فيها نسترجع الوقت تبعنا. والاشكال الهندسية هاي اذا بتحبوا نعطيكم الباترن تاعتها احكوا لنا مشان نحط لكم اياها. هاي نجمة الشعب الرباعي اذا بتعرفوها. مش جونجر، بس كان في برنامج اولاد صغار تاني مش متذكر شو اسمه هلا. كان كان في نجمة هيك على البطل. هلا بس تخلص حط لك شوية صنوبر، وادهن زيت زيتون على السطح. هلا هذا راح يساعد انها تقحمش لسه اكثر لما نحطها بالفرن. طبعا اذا بتسالوني وين جبنا هذا الصحن الخشب اللي بتحمل الزيت، ما بعرف. 180 درجة مئوية او 350 فهرنهايت في الفرن، تتحمر شوي صغيرة من فوق وبتكون جاهزة للأكل. كتير بسيطة وسهلة تعملها، يمكن أسهل من الكبة الحشي. وصحتين يا شباب.